السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ اليوم فيديو جديد، حيدنا من الروتينات ديال الكوزينة ومن الدار ومن الملل. اليوم البنات خرجتكم الدور واحد شوية ونوريكم شي لقطات، يعني شي بلايص هنايا في تركيا زوينين. المهم بحال هاد البلاصة كتفكرني في مراكش، مراكش حتى هي فيها بحال هكا، مراكش وسوق الحد وحتى صويره، يعني فيهم هاد البلايص اللي كيبيعوا داكشي قديم. المهم كيف ما كتشوفوا البنات، انا خارجه، عاد خرجت من عند الطبيب ديال العينين، مشيت درت نضاضر ودزت لعند الطبيب ديالي. على حساب ديك الساعة فاش كان طاح لي ال bébé ما بقيتش مشيت، كان يعني خصني ندير التحاليل ما درتهمش، اليوم عاد درتهم. كيف ما قلت لكم البنات، اليوم عاد مشيت درت التحاليل ديالي اللي كان خصني ندير، وقالوا لي اشنو كاين وباش مات. قالوا لي بانه كان مريض في الكرش وهذا، وقلت انا علاش لا ما نصورش ونوريكم اللقطات. الصراحة طبيعة زوينة وغزاله، غير لا بعد علينا هاد الوباء. هاد العام ما تمتعناش، ما خرجنا ما درنا، ما كاين لا تبحيره لا حتى شي حاجة، كاين غير الدار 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 الدار، والحمد لله. المهم بغيت نشارك معاكم هاد النهار كيفاش غادي يدوز. صراحة هذا زوين وبغيت نشاركو معاكم. كيف ما كتشوفوا ما ديوش ليا على التصوير، راني كنتمشى وكنتحرك بزاف، ما كنعرفش انني نشد في التليفون ونثبت يعني في التليفون مزيان، كلي كنترعد، غير الصبر وصافي. كيف ما كتشوفوا، شوفوا على جو كي كاين زوين البنات، الجو واعر والخضوريه ما شاء الله، اللهم بارك، داكشي زوين غزال. وقلت فين ما مشيت ناخذ لكم القيطات وصافي، يعني فين ما مشيت انا وعجبني داكشي نصور لكم شوية وخليكم معايا ما تمشيو فين. المهم كنا دايزين البنات وكيبان لينا هاد السوق عامر، ولا ما نعرف شنو واش كيكون يوميا ولا ما نعرفش. المهم قلت انا والله تندخل ناخذ فيه القيطات، ولكن مع الناس كيشوفوا فيا وهذا، وانا كنهضر، كنت كنهضر بحال هكا بالعربية كيبقاو يشوفوا فيا بزاف. المهم غير كنوريكم هنايا الصنيدلات وداكشي، وما عرفتش بحال ستريسيت حيت ما فاش كنصور في الزنقة بزاف بحال هكا غدا وكنصور كلشي كيشوف فيا، كلشي كيشوف فيا، وليت غدا وكنترعد. المهم خديت لكم غير القيطات من هنايا وصافي. وكيكونوا بزاف هنايا العيالات هما اللي كيبيعوا، عرفتي ما نقولش لكم وليت كلي كنترعد ما ديوش عليا. المهم خديت لكم غير لقطات كيف ما كتشوفوا، كيبيعوا داكشي زويون ورخيص يعني على المحلات الاخرين. المهم شوية كنت جاية لهذا عجبني زوين، ولكن قال لي يا راجل لا راه ما زوينش غالي، مع انك تعجبني شي حاجة تكون طويلة. قال لي لا وصافي، وخليته ومشيت. انت كما كتشوفوا وهنايا شديت هاد البيجامات بزاف، وجالسه كنقول شيماء، تحية لشيماء اختي من كازا، ماشي شيماء ويلي مريم مريم من كازا. شوفي حبيبتي بيجامات، لا تقولي لنا نتوما اللي عندكم بيجامات، حتى حنا راه عندنا بيجامات، ما تبقايش تعايريني تقولي لي نجيب لك اختي بيجامه. انا مشيت ثاني لمحل اخر، مشيت ناخذ منه شي حاجة، ما بالي حتى شي حاجة كتحمر الوجه. المهم ما عجبنيش داكشي اللي فيه، يقدر يعجب شحال من وحده، ولكن انا الذوق ديالي ماشي هكا، يعني بغيت شي حاجة زوينة وتكون طويلة شوية، ما لقيتش هنايا كلشي داكشي يعني مقطن بزاف وهذا ما عجبونيش. المهم انا غادي نوريكم لقطات وصافي، كاين اللي غيعجبو كاين اللي ما غيعجبوش، كل واحد وهو. المهم كيف ما كتشوفوا كنوريكم يعني داكشي اللي دخل. هنايا كاينين حويجات ديال البرد باقي داخلين الحوايج ديال البرد، وكاينين ديال الصيف حتى هما، ولكن ماشي شي حاجة، ماشي شي حوايج. كنت قلبت وحده هنا كيسحاب لي غير دوك العبايات اللي كيتلاحوا وكتلبسي بحال هكا شي لبيسه وكتلوحي فوق منها، هذه اللي قلبت الساعة ماشي هي، غير كاب ما عجبنيش صافي وفتوزت. هذا ما كان، غير بغيت ناخذ لكم شي لقيطات منهم وداكشي وغادي نخرج. يعني شفت درت دوره ما بانتش لي شي حاجة كتحمر الوجه وانا نخرج. شيت شفنا تاني داكشي، يعني جيت حوايج ديال الدراري وهذا وخرجنا. ايوا هذا مكان. شفت هذا الزويف عجبني صراحة، ولكن ما عنديش شي لبسه اللي قريبه ليه، داكشي علاش فتوزت. وغادي نشارك معكم اليوم كيفاش داز زعما النهار. يخليها على الله، يخرجوا بخير وعلى خير. المهم هنايا المونطوات كيف ما كتشوفوا هانتوما، مونطوات ديال البرد و les jaquettes وداك الشيء كيف ما كتشوفوا، انا ما داكشي ديال الشرف. المهم هنايا قويمجات خفيفين ديال الصيف وهذا. عندك تسمعني شي مرة كبيرة وتقول لي ما كي كتعيرينا، استسمح. انا غير كنضحك. المهم هنايا قويمجات خفافين وديال الصيف هذا. هنا كنقول لكم bye. المهم غادي نكمل الطريق ما كتشوفوا، غادي نوريكم الا لقطات ونخليكم تفرجوا. وهذا حتى هو البنات نفس المحل اللي كنت فيه كنصور الحوايج، كاين لتحت ديالو فيه بحال هكا الصفارات وداك الشيء والسبرتيلات. غادي ناخذ فيه غير لقطة خفيفة، ما غاديش نطول بزاف وغادي نخرج. ما غاديش، هو راه كبير بزاف ولكن ما غاديش نبقى ندور فيه انا، غير لقطة قلت لكم خفيفة البنات. نطلع لهاد البلاصة فقط، اما راه كاينه البلاصة اخرى كيف ما شفتوا في الجهة الاخرى لتحت، ما غاديش نمشي لتما، ما غاديش نقرب، غير هنا دوره خفيفة وغادي نخرج. وهنايا البنات قدام المحل اللي كنا فيه، يعني راه ماشي غير محل، راه قصريه كبيرة فيها كل شيء. وهنا قدامها كيف ما كتشوفوا، وغنجي نمشي لواحد المحل اللي قدامه الطاكسي كيبيعوا داكشي اللي زوين ومحترم وفي نفس الوقت ديال المحجبات، وغادي تشوفوا معايا كلشي. المهم البنات عجبتني هذه، قولوا لي واش زوينة ولا لا. المهم انا خديتها، واخا قلتو هي واخا قلتو لا خديتها قبل. المهم بغيت غير نشاركها معكم ونوريها لكم كيفاش كتجي. المهم انا رجعتكم لواحد البلاصة اخرى، هنا واحد المول كيزيلاي اللي كاين في انقرة غادي يعرفوا. المهم مشيت له، وهنا كنوريكم هنايا في هاد السبرتيلات صراحة اللي رائعين وواعرين عجبوني. mais هاد البلاصة غير ديال الولاد، انا غادا غنوريكم. هنا البنات راني غادا كنصور وكنقول كنغني. المهم انا كنوريكم شوف شوينطات كي دايرين، يعني السكن على حسب المدرسة وهذا اللي كيجيو رائعين. شفت شحال من وحده اللي خدات منهم، وحده اللي خدات داك ال rose قدامي، خدات داك ال rose. انا مازال كنصور هنا، انا فتو وجات هزاتو كما كتشوفوا. ها نتوما الاخرين. المهم هنا غادي نوريكم واحد السبرتيله اللي عجباتني، السبادريه اللي كنت غادي ناخذها، ولكن ما عرفتش شنو معايا الحال، ما عرفتش واش ناخذها ولا ما ناخذهاش. المهم هذه كان قال لي راجلي ناخذ جوج، يعني وحده ليا وحده لك، وهي ديال البنات صراحة وتناوي معايا الحال. المهم قولوا لي الا كانت زوينة وعجباتكم نرجع ناخذها، ما زويناش نخليها. البنات راه d'origine، يعني ماشيش اي هكا هكا d'origine. يقولوا لي الا كانت زوينة خلوا لي في les commentaires ناخذها. كاينه اختها في ال gris، انا ال gris ما عجبنيش بغيت ناخذها كحلة. المهم البنات هنا خرجنا من داك المول ديال كيزيلاي، حنا غنخرج قلت بلاتي ناخذ لكم واحد القيطه من هنايا. شوفوا الحجر الصحي اللي عندنا حنايا هنا، ما كاين لا حجر لا والو. المهم البنات علاش ما خليتش لكم الصوت ديال الشارع، لان الصداع بزاف ما تسمعوش بودنيكم نهائيا، داكشي علاش سديت الصوت. شوفوا شفتوا انا اللي كنعيبو في بلاصة اخرى، انا اللي ثاني كي داير، وكاين اللي داير الكمامة كاين اللي ما دايرهاش. المهم ما عنديش سوق في داكشي. المهم انا شاركت معاكم هنايا، ونتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وبسلامه عليكم وتهلاو في ريسكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. يلا gros bisous ليكم.